السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال ايكونومي مونيتير اي فينانسيير، يعني نشوفوا الاقتصاد النقدي وكيفاش كيدار لو فينانسمون ديال ليكونومي. قبل ما نبداو هذا الكور كنقول لكم دعموا لاشين ديالنا بواحد سبسكرايب، يعني سابوني، وبارطاجي مع صحابك في جروب واتساب وفي جروب فيسبوك باش توصل لا فورماسيون لا ماكسيموم. يعني اول حاجه غادي نشوفوها ان شاء الله غادي نشوفوا البلان دو كور، يعني كيفاش غيكون التسلسل ديال هاد لو كور. يعني اول حاجه كنشوفوها كما العاده اللي هي انتروداكسيون جينيرال، نتعرفوا على هاد لو موديل، نشوفوا الحوايج اللي كيخدمهم هاد لو موديل. ثاني حاجه يعني دوزيام بوين غادي نشوفوا لي فورم ديال لا موني، غنشوفوا لي فورم ديال لا موني. ثالث حاجه غادي نشوفوا لي فونكسيون ديال لا موني. يعني كما كتعرفوا ان في ليكونومي مونيتير كاين عندنا جوج ديال لي زابروش، كاين عندنا لابروش انستيتيونيل ديال لا موني وكاين لابروش فونكسيونيل ديال لا موني. ملي كنهضر على لابروش انستيتيونيل يعني كيفاش كتكون الثقه ديال الفلوس، كيفاش ان الشعب كيثق في هذاك لو سيستم مونيتير اللي كاينين، يعني واحد مجموعه من الحوايج ما كتشوفوهمش في هذا الكور. بالنسبه ليكونومي مونيتير اللي كنقراو في لافاك كيكون كنخدموا على لابروش فونكسيونيل دو لا موني. يعني لا troisième point غادي نشوفوا لي فونكسيون ديال لا موني. كاتريام بوين غادي نشوفوا لا ماس مونيتير، يعني نتعرفوا مزيان على لا موني وعلى لي ماس لي مونيتير اللي كاينين، نتعرفوا على لا موني ونتعرفوا على كذلك لا كازي موني. يعني ملي كنقول كازي يعني شبه، يعني شي حوايج كيشبهوا لا موني. cinquième بوين غادي نشوفوا لي فورم دو كونفيرتيبيليتي دو لا موني، يعني كيفاش هاد لا كونفيرتيبيليتي ديال لا موني. نوصلوا لهاد لو بوين شرحوها ان شاء الله مزيان. سادس حاجه غادي نشوفوا لي تيب دي سيستيم مونيتير اللي كاينين، انواع لي سيستيم مونيتير اللي كاينين. واخر حاجه باش نوجدوا ان شاء الله الاكزامان ديالكم غادي نديروا دي زيكزيرسيس وغادي نشوفوا دي كا ديال لي كيو سي ام، يعني كيسيون ملتي شوا مولتيبل، حيت كاينين الناس اللي كيدوزوا في الاكزامان ديالهم كيو سي ام. يعني اول حاجه نبداو بها ان شاء الله هي لانتروداكسيون جينيرال ونشوفوا ديفينيسيون دو لا موني. اشنا هو لا موني؟ لا موني peut être définie comme un moyen de paiement، يعني هي واحد الوسيله ديال الاداء اللي كنخلصوا بها، moyen de paiement accepté par tu، يعني كلشي كيقبلها. ما كاينش اللي كتعطيه 10 دراهم ولا كتعطيه 200 درهم كيقول لك ما كنقبلهاش، يعني كلشي كيقبل لا موني. pour effectuer des règlements sur le marché des biens et services وكذلك le marché d'emploi، يعني كنخلصوا به لي بيان كنخلصوا به لي سيرفيس ديالنا، وملي كتخدم كذلك ولا انت كتخدم واحد اخر كتخلصوا بالفلوس. pour régler définitivement la dette، يعني ملي كتعطيه الفلوس راه ما كيتسالك ما كتسالو، كيتسالك 40000 كتعطيه له شيك باقي كيتسالك حتى كيصرف له شيك وكيتشد الفلوس، كيتسالك 40000 كتعطيه 40000 ما كيتسالك والو. يعني هو ريغلومون ديفينيتيفمون دو ديت. يعني قلنا هو واحد الموين دو بيمون. الى عندنا دوز اجون ايكونوميك، لاجو الاول عنده الفريز، لاجو الثاني عنده 10 دراهم. يعني علاش كتصلح هاد 10 دراهم اللي هي لا موني؟ كتصلح باش ان نديرو لي ريغلومون ولا لي شونج في ليكونومي. يعني هذاك الاخر كيعطي الفريز، الاخر كيعطيه 10 دراهم كيخلصوا ديفينيتيفمون كيما كيتسالو والو حيت عطاه الفلوس. يعني هي واحد الموين دو ريغلومون ولا واحد الموين دو بيمون. لا موني هي واحد الموين دو ريغلومون ولا دو بيمون في ليكونومي. ملي تعرفنا لا ديفينيسيون ديال لا موني نشوفوا ديفينيسيون ديال لا موني اون سونس ايتيمولوجيك. يعني منين جاتنا هاد السميه ديال لا موني؟ الاصل ديال هاد السميه ديال لا موني بروفيان دو لاتان مونيتا. هاد السميه ديال لا موني جاتنا من اللاتينيه وسميتها مونيتا. منين جاتنا هاد مونيتا؟ فخابي لا موني او طومبل دو جون مونيتا، يعني هو واحد معبد، واحد المعبد كانوا كيديروا فيه لا فخاب دو لا موني. ملي كنقول لا فخاب دو لا موني يعني كيصاوبوا لا موني على شكل بحال ملي قلت مثلا درهم، ولكن كانوا كيتصابوا بمعادن اللي هي نفيسه بحال الذهب بحال الفضه بحال، يعني ماشي بحال هاد النيكل اللي كاين دابا، كانوا كيتصاوبوا بالذهب وبالفضه. يعني اول مره فاش دار هاد لا فخاب، ملي كنقول لا فخاب يعني سك العمله، لا فخاب دو لا موني اول مره دار في هذا المعبد ديال جون مونيتا. داكشي علاش كتسمى لا مونيتا. هنا من جاتنا السميه ديال مونيتا ومن جاتنا كذلك السميه ديال لا موني. كذلك علاش شفنا ليتيمولوجي ديال العربيه ملي كنقولوا النقود. نعطيكم فكره باش تعرفوها. الكلمه ديال النقود من جاتنا كانوا في الاول العرب كيصاوبوا كما قلت لكم الفلوس كيتصاوبوا بالذهب. يعني في ديك الوقت واحد الذهب اللي هو صافي وواحد الفلوس تصاوبين بالذهب ولكن مغشوشين، يعني فيهم الغش ماشي 100% الذهب. من هنا يعني كاين عندنا واحد لو بون موني ولا موفيز موني، يعني واحد الفلوس اللي هما صافيين ذهب 100%، وكاين اللي مغشوشين فيهم الذهب وفيهم شي حاجه اخرى يعني مغشوشين. يعني من هنا كانوا كيديروا النقد، كينقدوا ما بين
هذاك لا بون موني وما بين لا موفيز موني، ما بين لو بون موني وما بين لا موفيز موني. يعني من هنا كي جات الكلمه ديال النقد ولا حتى ولات كتسمى النقود، فدابا ولاو كيتسموا بالعربيه النقود. هنا من جاتنا ليتيمولوجي ديال النقود. هنا قبل ما يكون عندنا ليكونومي مونيتير اللي كيعتمد على موني، كاين عندنا واحد ليكونومي دو تروك. ملي كنقولوا تروك يعني بالعربيه هو المقايضه، ليكونومي دو تروك. يعني قبل ما يكون ليكونومي مونيتير اللي كيخدم بلا موني، كان ليكونومي في الاول كيخدم بلو تروك يعني بالمقايضه. اشنا هو هذا لو تروك؟ لو تروك هو تبادل السلعه بواحد السلعه اخرى، يعني انت كتعطي واحد السلعه وهو كيعطيك واحد السلعه اخرى. L'être humain primitif n'est pas connu la monnaie comme un moyen de paiement. وفي الاول كاع ما كاين لا لو تروك، ما كاين لا لو بي، ما كاين لا لو تروك، ما كاين لا لا موني، يعني با ديشانج. في الاول ما كاينش ليشانج، يعني واحد المرحله ديال لوتو ساتيسفاكسيون. كل واحد كيخدم داكشي اللي كيخصو. كتمشي كتصيد لراسك، كاين لو بيش كتصيد لراسك، كتزرع راسك، كدير لا كولتيف يعني كتزرع داكشي اللي كتاكلو، يعني لوتو ساتيسفاكسيون. الواحد كيخدم داكشي اللي خاصو. من بعد ولات كتكون عندنا لا ديفيزيون دو طرافاي، ولاو كيقسموا لو طرافاي، واحد كيخدم نجار وواحد كيخدم فلاح، يعني ولات بدات لا ديفيزيون دو طرافاي. ملي ولات لا ديفيزيون دو طرافاي يعني خرجت القضيه ديال لو تروك. هذاك الفلاح كيدير المقايضه ديال السلعه ديالو مع واحد النجار، والنجار كيدير المقايضه مع هذاك اللي كيخدم بالبحر، يعني ولا لو تروك. وهذا لو تروك فيه عاوتاني ديك زانكونفينيون، فيه مشاكل. داكشي علاش تحولنا من واحد لا سيستيم ديال لو تروك للسيستيم ديال لا موني، لو سيستيم ديال لا موني اللي هو ليكونومي مونيتير. يعني باش تفهم مزيان ملي جاتنا لا موني خاصك تعرف واحد لا بيرسو هيستوريك سور لا ليسونس دو لا موني. هنا باش نفهموا مزيان ليكونومي مونيتير خاصنا نفهموا اولا ليكونومي دو تروك، يعني نفهموا ليكونومي دو تروك ونعرفوا لي زانكونفينيون ديال لو تروك وعلاش تحولنا ليكونومي مونيتير. اشنا هو لو تروك؟ كما قلنا لو تروك جاي من لو فيرب تروكير. واشنا كتعني تروكير؟ يعني كنبدل واحد السلعه بواحد السلعه اخرى، كنعطي واحد السلعه وهو كيعطيني واحد السلعه اخرى. والمشكل ديال لو تروك هذوك اللي كيديروا التبادل ما بيناتهم خاص يكونوا عندهم بوسيد دي زوبجي دو كاليتي اي دو كونتيتي بيان ديتيرميني. يعني خاص يكون عنده دي كونتيتي اي دو كاليتي بيان ديتيرميني. يعني دابا كاين واحد لونيتي دو كونت باش كنحسبوا. مثلا كنقول الفريز راه 5 دراهم، كنقولوا الطوموبيل راه 20 مليون، يعني كاين الحوايج باش كنحسبوا. ولكن في ليكونومي دو تروك كاين واحد الصعوبه باش تحدد هاد بحال ما قلتي لو بري. صعيب باش انك تحدد لو بري، يعني شحال غتعطيه ديال التوت باش يعطيك شحال ديال القمح، ولا شحال غتعطيه ديال الليمون باش يعطيك الطبله، ولا يعني خاص يكونوا دي كونتيتي دو كاليتي بيان ديتيرميني لي بيان بوسيدي et obtenu bilatéralement va représenter la contrepartie exacte. يعني ملي كيكون عندنا واحد لاجون ايكونوميك، دو اجون ايكونوميك، واحد عنده الفريز وعنده لو بلي، يعني عنده القمح، خاصو يكون عندهم دي كاليتي دو كونتيتي بيان ديتيرميني باش يتبادلوا ما بيناتهم هاد السلع اللي كتسمى لو سيستيم دو تروك. دابا نشوفوا لي زانكونفينيون اللي كاينين في لو تروك. لي برينسيبال انكونفينيون دو تروك سون لي سويفونت، يعني لي زانكونفينيون ولا الحوايج السلبيه في لو تروك هما هادو. لا نيسيسيتي دو كوانسيدونس دو بوزوان ريسيبروك، يعني خاص تلقى واحد، مثلا انت عندك الفريز وباغي لو بلي، خاصك تلقى واحد لو بيرسون اللي عنده لو بلي ومحتاج الفريز، يعني خاص يكون عندهم هذيك لا كوانسيدونس دو بوزوان ريسيبروك. انت عندك نيت الفريز وخاصك تلقى وباغي القمح، يعني خاصك تلقى واحد لاجون ايكونوميك اللي عنده لو بلي باش يعطيه لك وتعطيه انت الفريز. كذلك عندنا المشكل ديال لونيتي دو كونت كما قلت لكم، يعني ليكسبرسيون دو لا فالور دي بيان سيرفيس. بحال قلتي لو بري صعيب. الان انت لقيت هذاك اللي عنده لو بلي وانت عندك الفريز، شحال ديال الفريز خاصك تعطيه باش يعطيك شحال ديال القمح؟ يعني باش انك دير ليكسبرسيون ديال لا فالور ديال لي سيرفيس ولا واحد لو بيان صعيبه بزاف. يعني كاين بزاف مولتيبل دي رابور دي فالور، واحد مولتيبل دي رابور دي فالور. نيكزيست با دونيتي دو كونت، يعني ما كاينش عندنا واحد لونيتي دو كونت باش كنحسبوا. هادي من لي زانكونفينيون اللي كاينين في لو تروك. لانديفيزيبيليتي دي سيغتان بيان، يعني كاين واحد لي بيان اللي هما كبار صعيب انك تقسمهم باش تاخذ واحد الحاجه صغيره. مثلا انت بغيت مثلا كيلو ديال الليمون وانت عندك واحد لافاش، يعني ما يمكنش انك تجي تقسم هذيك لافاش اللي عندك وتعطي مثلا واحد البارتي باش انك تشد كيلو ديال الليمون. يعني كاين دي بيان اللي هما انديفيزيبل. حاجه اخرى كاين عندنا دي بيان اللي هما بيرزابل، يعني كيخسروا. يعني مثلا الا جديت واحد الكونتيتي كبيره ديال الفريز دوز عندك واحد النهار ولا يومين، ديك الوقت اكيد ما كاينش فين غدير الفريغ ولا والو، يعني غادي تخسر لك. يعني هادو لي كونفينيون ديال لو تروك اللي خلاو انه تحولوا من لو سيستيم دو تروك لو سيستيم مونيتير.
هنا غنشوفوا ليفالياسيون دي فورم دو لا موني، كيفاش تحولنا من لو تروك لا موني اللي كاين دابا. يعني ما وصلناش هاد لا موني اللي كاين دابا ديريكت، يعني كاين لا موني وكاين بزاف ديال المراحل عبر التاريخ عاد وصلنا هاد الشكل ديال لا موني اللي كاين. يعني في الاول كما قلنا ما كانش عندنا كاع لي شونج، يعني ما كاينش لا تروك لا والو، ما كاينش لي شونج، كاينه واحد لوطو ساتيسفاكسيون. من بعد دخلنا لو سيستيم دو تروك، وملي سيستيم دو تروك كانوا كيبانوا عندنا عاوتاني دي موني اخرين. يعني لو موني بريميتيف اللي هو بدائي اللي بدينا فيه لا موني مارشانديز، يعني كناخذوا واحد لا مارشانديز وكنعتبروها بحال لا موني. تحولنا لا موني ميتاليك، كناخذوا واحد المعدن كنعتبروه بحال لا موني. من هاد لا موني ولا حولناه لا ميتاليك ولا كونتي، يعني ولا كنقسموه. من هنا ولا الفخاب ديال لا موني، من بعد ولا الفخاب ديال لا موني، يعني كنخرجوا هذيك القطع المعدنيه ديال العملات. وصلنا لا موني فيدوسيير اللي غنتعرفوا هادشي ان شاء الله نعطيكم واحد لا بيرسو ابري لا فيديو الجاي غادي نهضروا على ليفالياسيون ديال لي فورم بالديتاي، كل فورم غادي نهضروا عليه بالديتاي. وصلنا لا موني فيدوسيير، لا موني سكريبتورال، ودابا وصلنا لا موني الكترونيك. اخر حاجه اللي هو لا موني الكترونيك. وهاد لا موني يمكن يتبدل هنا من هنا للمستقبل. من هنا للمستقبل هاد لي فورم ديال لا موني اللي كاينين دابا ممكن يتبدلوا، حيت دابا العمله هنا في المغرب كنتعاملوا بالفلوس. ممكن هنا واحد الوقت نبقاو نتعاملوا لي كارت بونكير، ومن هنا واحد الوقت اخرى يخرج شي حاجه اخرى. يعني ليفالياسيون في ليستوريك غاديه وكتمشي لقدام ما كتوقفش. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نهضروا على لي فورم ديال لا موني. ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد ديال لاشين، وبارطاجي مع صحابك باش كلشي يستافد معنا. بون كوراج، الله يعاونكم.